रब्बना इन्नी अस्कन्तु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस्सलात फ़जअल अफ़इदतम मिनन्नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून। Muslim Television Ahmadiyya International extends the greeting of Ramadan Mubarak to all our viewers. May Allah enable us to reap the blessings of this sacred month. Ameen. मुस्लिम टेलीविज़न अहमदिया इंटरनेशनल की जानिब से तमाम नाजरीन को रमज़ान मुबारक हो। हमारी दुआ है कि आप इस बाबरकत महीना की बेशुमार फजीलतों और बरकतों के वारिस बने। आमीन। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस पूरा शोभ ज़माने में जबकि हर तरफ ज़लालत, गफलत और गुमराही की हवा चल रही है, तक़वा इख्तियार करें। سيبدأ الدرس اليوم من الآية 57 بعد 100 من سورة آل عمران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض لو كانوا غزا لو كانوا عندنا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم وقتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. يترجم حضرته هذه الآيات إلى اللغة الأردية الآن. इनकार किया और कहा और अपने भाइयों से कहा इज़ा ज़रबू फ़िल अर्ज़, जब वो ज़मीन में सफ़र पर निकले या ग़ज़वे के लिए सफ़र इख्तियार किया, ओ कानू गुज़्ज़न लो कानू इंदना मा मातू, अगर ये लोग हमारे साथ होते तो कभी न मरते,
वमा क़ुतिलू और ना कत्ल किए जाते, ले यजल अल्लाहु ज़ालिका हसरतन फ़ी क़ुलूबिहिम, ये इसलिए है ताकि अल्लाह ताला لا زال حضرته يترجم هذه الآيات إلى اللغة الأردية. जबकि अल्लाह ही है जो ज़िंदा भी करता है और मारता भी है। वल्लाहु बिमा तामलून बसीर, और अल्लाह उसे खूब देख रहा है जो तुम करते हो। सूरह आल इमरान आयत 157। कल वाली वो आयत यहाँ पड़ी है। कल जो बहस गुजरी, البحث الذي قدمته البارحة الذي قدمت فيه رواية عن الإمام زين العابدين الذي قام بتوبيخ المسيئين إلى أبي بكر وعمر رضي الله عنهما وزجرهم من خلال آيات قرآنية. لم أستطع أن أقرأ هذه الآية بصورة كاملة، والآن أسمعكم هذه الآية، وهذا الأمر يحتوي على 3 أجزاء وكلها تتعلق بسياق واحد، واستنبط منه حضرة إمام زين العابدين هذا الاستنباط: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وكانت هناك آية أخرى تحتوي على دعاء. नहीं ये वो कहाँ है, वो तो वो नहीं है। वल्लज़ीना जाऊ मिन बाद, يسأل أمير المؤمنين أين تلك الآية التي يحتوي على الدعاء، ولماذا لم توضع هذه الآية بجانب هذه الآية التي تلوتها أو قرأتها؟ अलग-अलग दे रहे हैं। वो आयत तो वाली निकाले ना, वो जो दूसरी आयत है। يقول حضرته أخرجوا لنا تلك الآية الثانية من سورة الحشر، وهل هي كتبت كاملة أم لا؟ الإمام زين العابدين استنبط استنباطين من الآية الواحدة. الاستنباط الأول يتعلق بالمهاجرين والثاني بالأنصار، وهناك استنباط ثالث وهو استنتجه من آيتين لسورة الحشر، وهي الآية 9 و11. كنت أتذكر أن هذا الأمر مذكور في آية واحدة. يسأل أمير المؤمنين ألا تحتوي هذه الآية؟ كل ما أريد أن أذكره، والآن سوف نرى هل كان قد أخذ استدل هذا الموضوع من آية واحدة أم استدلها من 3 آيات أو 3 آيات متتالية. ويبدو أن هناك حصل خلط بين آية 100 من سورة التوبة والآيات 9 إلى 11 من سورة الحشر، ولعل حضرته يريد الآيات 9 إلى 11 من سورة الحشر. وهذه الآيات ال3 متتالية، وقد استنبط إمام زين العابدين 3 استنباطات من هذه الآيات ال3، وإنني قدمت الآية الأولى خطأ
को छोड़कर दो अलग अलग जगहों से आयतें ढूंढने का मतलब ही कोई नहीं। ये है असल जहाँ से والآية التي أريدها هي كالتالي: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانه وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وإن سياق هذه الآيات أن ما يغتنم به المسلمون من أموال الغنائم أو ينتفعون بمنافع أخرى، أحد مصارف هذه الغنائم أن هذه الأموال تنفق على المهاجرين، وإن هذا الزعم لباطل. أن الخمس الذي كان نصيب النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الأموال، وأن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينفقها على نفسه، بل كان النبي صلى الله عليه وسلم ينفق على نفسه أقل ما يمكن، ومعظم هذه الأموال كان ينفقها على المحتاجين والمعوزين الذين ورد ذكرهم في القرآن الكريم. ويقول الله سبحانه وتعالى في هذا السياق: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم. إنهم فقراء ومعوزين ليس لديهم شيء، أخرجوا من ديارهم، الذين أخرجوا من ديارهم وأبعدوا عن أموالهم وأقاراتهم، يبتغون فضلا من الله ورضوانه، ولكنهم ليسوا أولئك الفقراء الذين يمدون يد العون إلى الآخرين، وإنما يطلبون من الله سبحانه وتعالى ويبتغون فضلا من الله ورضوانه وينصرون الله ورسوله وأولئك هم الصادقون. إنهم جاهزون لنصرة الله والرسول صلى الله عليه وسلم في أي حالة كانوا، وهؤلاء هم الصادقون حقا. إنهم أولئك المهاجرون الذين خرجوا مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والذين آتوا من بعدهم أيضا، وإنهم أولئك الأبرار الذين يسيء إليهم مير أحمد علي وبعض الشيعة الآخرون، وهم يعتبرون جزءا من إيمانهم، يعتبرون اللعنة عليهم وشتمهم جزءا من إيمانهم. وإلى ذلك أشار الإمام زين العابدين وقال: هل أنتم أولئك المهاجرون الذين يشير إليهم القرآن الكريم؟ وهذا الكلام فصيح بليغ، ومعناه أنتم لستم من هؤلاء، بل أنتم أولئك الذين تسيئون إلى من رضي الله عنهم. ثم الجزء الثاني من هذه الآية: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم. إنهم قد أعدوا معنى هذا الجزء أن المهاجرين أن الأنصار قد هيئوا بيوتهم قبل وصول المهاجرين إلى المدينة، وحاولوا أن يرحبوا بهم بإعداد بيوتهم وإيمانهم
وقد استعدوا لكي يقدموا لهم ضيافة عظيمة رائعة ويحبون من هاجر إليهم. إنهم كانوا ينظرون إلى كل من يهاجر إليهم بنظر المحبة، وما كانوا يعتبرونه غرامة عليهم، ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا، وإنهم لم يجدوا رغبة في قلوبهم لما أعطاهم الله سبحانه وتعالى المهاجرين. أن الله سبحانه وتعالى قد من على المهاجرين بأن نفعهم بالتجارة وبالأموال بالثروات، فلم يجد الأنصار في قلوبهم في صدورهم ضيقا بأن المهاجرين قد صاروا أكثر منهم أموالا وثروة. مما أوتوا المراد من هذا الجزء بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنفق في بعض الأحيان أموالا على المهاجرين لأنهم قد فقدوا كل ما كان عندهم، وهذا الأمر أيضا لم يوقع أي حاجة أو ضيقا في صدور الأنصار، بل حالة الأنصار كما يلي: يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. إنهم كانوا ينفقون لوجه الله سبحانه وتعالى على الآخرين، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والحق أن من نجي من شح نفسه وقلبه فهو المفلح والناجح. والذين جاءوا من بعدهم، هذه الآية عندما قرأها حضرة إمام زين العابدين وذكر ما تحتويه من يقول الإمام زين العابدين بعد أن ذكر هذا الجزء الثاني وهو يسأل المعترض: هل أنت من أولئك الذين يشعرون بهذه الحالة بأنهم كانوا يفدون بالمهاجرين بأموالهم ونفوسهم، ورغم أنهم كانوا في ضيق شديد مع ذلك كانوا يفضلون المهاجرين على أنفسهم وينفقون عليهم أموالهم؟ هل أنت من هؤلاء؟ فقالوا: لا، لست من هؤلاء. والمعنى أنك تسيء إلى هؤلاء الذين قد قدموا مثل هذه التضحيات الجسام. ثم الذين جاءوا من بعدهم قيل عنهم: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا. إنهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. هم الجيل الأول الذين قد سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. لا يجب أن لا يداخل قلوبنا أي حقد أو حسد تجاه هؤلاء السابقين. ما أروع هذه التعاليم: ربنا إنك رؤوف رحيم. فخاطب حضرت زين العابدين هؤلاء الظالمين المعترضين وقال: أنتم قد شهدتم بأنكم لستم من المهاجرين ولستم من الأنصار، والآن أشهد أيها الأشقياء بأنكم لستم من هؤلاء الذين جاءوا من بعدهم، لأنكم
تسبون هؤلاء الأبرار. وهذا هو المسلك، هذا هو المنهج الطاهر الذي يمكن توحيد الأمة عليه، وليس هناك منهج آخر تتحد الأمة عليه، وهو أنه ينبغي أن نترك هذه المناقشات عن الأبرار الذين مضوا. وإنني أقول في مجالس الأسئلة والأجوبة كثيرا ما أتعرض لمثل هذه الأسئلة، وإنني أقول لهم هذه الأمور اللاغية يجب أن تتخلوا عنها. هل يطيب لكم أن يجلس الأولاد ويتكلموا عن أخطاء الآباء؟ نعوذ بالله من ذلك. إن هؤلاء الأبرار قد هدروا عند الله سبحانه وتعالى وهو يفصل بينهم. ثم هناك هواجس كثيرة تاريخية من كل قرن هي تحول دوننا ودون الوصول إلى الحقيقة، وهناك حواجز وستائر كثيرة قد حالت خلال 14 قرنا من الزمان، وهناك روايات مشتبهة وهناك شبهات كثيرة قد أدخلت عمدا في هذه الأمور، وبعضها أدخلت بدون قصد. فالآن هل نستطيع أن نكشف كل هذه الأستار ونصبح عالم الغيب والشهادة ونفتي بخصوص هؤلاء الذين سبقونا بالإيمان بأنهم قد ارتكبوا هذا الظلم ونشتمهم ونلقي عليهم اللعنة؟ بل من الشقاء بمكان والجهل والانتهار الإيماني أن يجعل أحد إلقاء اللعنة عليهم وشتمهم جزءا من إيمانه. لا يليق هذا الأمر من الناحية الأخلاقية أيضا، ويجب أن نفوض أمرهم إلى الله سبحانه وتعالى، ويجب أن لا ننصب أنفسنا حكما ونصدر فتاوى ضدهم. بعض الناس يسألونني ماذا حصل في حرب صفين وفي حرب جمل، وماذا تسمون بما جرى هناك؟ إنني أقول لهم هذا الأمر قد حصل بين تلك الأحزاب، والله سبحانه وتعالى مالكهم وسوف يعاملهم بما شاء. أما بالنسبة لنا فينبغي أن لا نتكلم بهذا الخصوص، ولا نستطيع أن نتكلم أو نصدر فتاوى ونجلس في كرسي الحكم وندعو هؤلاء الفرق أمامنا لكي نفصل فيهم. هذا هو الموقف المعصوم الذي تتبناه الجماعة الإسلامية الأحمدية، وينبغي للجماعة أن تتمسك به، ولكن يجب أن نقوم بالدفاع عن هؤلاء الأبرار عندما يعرضه بعض الظالمين للهجمات وللإساءة إليهم. ولكن توجيه النقد إليهم ليس صحيحا، بل يجب التوقف عند هذا الحد وعند حدود الدفاع عنهم، وينبغي أن ينتهي الأمر إلى هذا الحد. وإذا أخطأ الإنسان بهذا الخصوص فينبغي أن يلتزم بالاستغفار. إن واجبنا هو الدفاع، وينبغي التوقف عند هذا الحد. وبعضهم يتسرعون قائلين لعل عائشة رضي الله عنها فعلت كذا فيفتى عنها بكذا، وسيدنا علي يخضع لفتوى كذا، نعوذ بالله من ذلك. يقولون تنطبق هذه الفتوى على علي رضي الله عنه لأنه أخطأ بخصوص الخوارج ولم يعاقب قتلة عثمان. إن هذه البحوث كلها لاغية، ينبغي على الجماعة الإسلامية الأحمدية اجتنابها. وكما ذكرت أنه من الناحية الدفاعية يجب علينا أن نقوم بهذا الدفاع عن هؤلاء الأبرار، ولكن ينبغي أن لا نشن هجماتنا على هؤلاء الأبرار. وهذه هي الآيات الثلاثة التي من خلالها رد الإمام زين العابدين وعلى المعترضين. وكذلك وردت رواية عن إمام باقر أيضا بأنه بهذا الاستنباط أفهم المعارضين. والآن أعود إلى هذه الآية: ليجعل الله ذلك. وقد قرأت هذه الآية كلها.
إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا. فيما يتعلق بكلمة الضرب، هنا جدير بالذكر أن المستشرقين المسيحيين عندما يستخدمون كلمة الضرب يكتبون في معانيها أنها تتعلق بسفر يقوم به المرء من أجل التجارة، ولا يوجد هناك معنى آخر لهذه الكلمة. ويقولون بأن المسلمين كانوا يقومون بنوعين من السفر، إما أنهم كانوا يخرجون للتجارة ولجمع الأموال والثروة، أو للجهاد أي لنهب الأموال كما كانوا يزعمون. ويذكرون هذا المعنى اللغوي لكلمة الضرب أي السفر للأغراض المالية أو لجمع الأموال والثروات. बेल है और ये हाँ ये है नहीं वो कहाँ ये नहीं है इसमें, वो कहाँ वाले। अच्छा वो पहले दूसरी आयत बता दी मैंने, पहले क्यों नहीं बताया। يسأل أمير المؤمنين عن بعض المراجع ويقول بأنني بحثت عنها في كل مكان ولم أجدها. يقول مونتجومري وات يقول كما هو يبدو أن الغزوات كلها كانت هادفة إلى نهب الأموال وجمع الثروات، كذلك معنى التجارة أيضا واضح بأنهم كانوا يسافرون من أجل جمع الأموال والثروات، وإن هذا الوات الذي يأتي الأمراء العرب لكي يتتلمذوا على يده، وإنه مشهور ويقال عنه بأنه مستشرق منصف من الجيل الجديد. وويري المستشرق ويري يقول إذا خرجوا إلى السفر من أجل البضائع التجارية. وهناك أمر طريف بهذا الخصوص، بأنني عندما بحثت في المعاجم العربية فإنهم لقد كتب المستشرقون أن معنى الضرب هو الخروج من أجل التجارة، ولكنني قلت هذا لا يمكن أن يكون كذلك، وسألت ما هي المعاجم التي تذكر هذا المعنى، وعلمت أنها معاجم المسيحيين، وهي معجم لين ومنجد. ومن الظلم العجيب أن هؤلاء المستشرقين يقوون بعضهم البعض، بحيث يذكرون عمدا بعض المعاني ولا يذكرون المعاني الأخرى للكلمات العربية. فمنجد صاحب المنجد واللين لم يذكر المعاني الأخرى لكلمة ضرب، وإنما اكتفى بذكر معنى الخروج للتجارة لهذه الكلمة والتي هي الضرب. وبينما يقول الإمام راغب بكل تفصيل، وذكر إمام راضي أيضا نكتة هامة وسوف أذكرها بعد ذلك، وذكر في أقرب الموارد أيضا ضرب في الأرض ضربا وضربانا، أي خرج تاجرا أو غازيا أو أسرع أو ذهب، أسرع الذهاب في الأرض فرارا من الفتن. يقول بأن معنى الضرب هو السفر من أجل التجارة أيضا، ومن أجل الجهاد أيضا، وأسرع أي ذهب إلى ناحية بسرعة أو ذهب بدون السرعة. عندما يقال أسرع الذهاب
معنى ذلك أنه ترك المكان وذهب بسرعة فائقة توقيا من الفتن وانتقل إلى مكان آخر. فإن المهاجرين الذين قاموا بهذا السفر فإنهم قد أرادوا أن تتجنبوا الفتن ولم يكونوا هادفين لجمع الثروات ولنيل الأموال، وإنما ضحوا بأموالهم وبما كانوا يملكونه، وقد تركوا هذه الأموال وخرجوا في سبيل الله. فإن هؤلاء المعاندين للإسلام مشتركون في حياكة مثل هذه المكائد، والمسلمون لا يعلمون عن ذلك شيئا. وإنني فكرت في هذا الأمر مرة ووصلت إلى استغربت بأنه لم يكتب أحد تفسيرا للكتاب المقدس، بينما هؤلاء قد كتبوا تفسيرات كثيرة للقرآن الكريم، وهذه الحالة يرثى لها. فإن الله سبحانه وتعالى قد اختار الأحمديين لهذا الدفاع، وإن شاء الله سوف يرد الأحمديون على هذه الاعتراضات. وإنني مرة قمت بالبحث ووجدت أن هؤلاء قد كتبوا تفسيرات لكتب المقدسة لديانات زراتشتية وكونفوشيوسية والديانات الهندوسية الأخرى، وكانت خطتهم في عصر غلبة الاستعمار والإمبريالية بأنهم قد وجهوا الهجوم ضد جميع الأديان وأرادوا إخضاعها للمسيحية، وكانت نياتهم سيئة بأنهم كانوا يريدون تقوية النظام الإمبريالي ونشر المسيحية. قد أظهر المسلمون ضعفا شديدا بحيث لم يوجهوا مثل هذه الهجوم التي كانوا الهجمات التي كانوا يوجهونها إلى الإسلام. لذلك الآن بدأت أن أعد مجموعة من الشباب والشابات الذين أستخدمهم في مجال البحوث العلمية، وهناك كثير من الشابات والشباب يعملون في مشاريع كثيرة تتعلق بالكتاب المقدس، وإنني قد أخبرتهم بأنني سوف أعيدكم في النهاية لكي تكتبوا شرحا أو تفسيرا للكتاب المقدس. وإذا إذا قدر لي البقاء في هذا العالم فإنني سوف أشرف على بداية هذا المشروع العظيم إن شاء الله. بالنسبة إلى كتابة تفسير الكتاب المقدس فإنني قد بدأت به منذ انفصال باكستان عن الهند، وعندما جئت إلى ربوة فكنت في مؤسسة وقف جديد، وخالد مسعود الذي هو ناظر أمور عامة في هذه الأيام أيضا كان يعينني في بعض الأحيان، وكذلك استعنت بمولوي بشير أحمد قادياني، وقلت له أن يجمع بعض الآيات القرآنية وبعض الفقرات من الكتاب المقدس التي تتكلم عن هذه الأمور نفسها. وعندما قارنت بين هذين النصين وقد انكشفت هذه الحقيقة بكل جلاء، وسوف تتأسس البحوث القادمة عليها، بأن القرآن الكريم حيثما أيد بعض البيان من الكتاب المقدس فقد أيد ما يؤيده العقل الإنساني، وما تركه لم يكن جديرا بالذكر، وكل إنسان عاقل سوف يفهم أن هذا الأمر كان جديرا بأن يترك ولا يذكر.
وحيثما اختلف القرآن الكريم مع الكتاب المقدس كان الاختلاف حول أمر غير معقول، فلم يدع القرآن اللا معقول لينتسب إلى الله عز وجل. هذا هو كلام الله عز وجل، وهذا ما يقبله العقل، والتاريخ أيضا يؤكد على ذلك. ويذكر القرآن بأن هناك بعض الأمور غير اللائقة التي أضيفت من قبل الناس ولا أهمية لها أصلا، وكما ذكر القرآن الكريم أن هناك بعض الأمور التي يحتاج إلى التصحيح، وهذا هو المراد من تأييد القرآن للكتاب المقدس، هو تأييده لما هو الصحيح وليس تأييده لكل ما يحتوي عليه. فهذه هي الخدمة العظيمة لتنظيف الكتاب المقدس من جميع الشوائب. وكلما تقدمت في هذا البحث وجدت إحدى هذه المحركات الثلاثة في كل مكان، وينبغي أن نقوم بمثل هذه البحوث ونعريهم ونكشف ظلمهم ونخبرهم بأن القرآن الكريم هو وحده يعرف حقيقة الكتاب المقدس. فمن هذه الناحية إنني أريد أن أعلن هنا أن هناك كثير من البلاد التي لم نصل إليها، وقد قام المسيحيون فيها بأعمال كثيرة، وإنهم قد قاموا بأعمال كبيرة وعلى نطاق واسع بخصوص الكتاب المقدس، وكذلك قد قرأوا كتب المفسرين المسلمين على نطاق واسع. ولكن هناك فرق الذي أريد أن أنبهكم إليه، بأنهم قد قرأوا تفاسير المسلمين ولكنهم اختاروا منها تلك التفاسير والكتب التي في الظاهر لا تحظى بمكانة يعتمد عليها، ولكنها تحتوي على روايات عجيبة وغريبة. وإنهم قد اختاروا من كتب التاريخ أيضا ما يحتوي على الرطب واليابس، مثل التاريخ الواقدي، فإنهم يستطيعون أن يستخرجوا من هذه الكتب ما يشاءون. هذا هو دأبهم. ولكن بالنسبة إلى الأحمديين ينبغي عليهم أن لا يسلكوا هذا المنهج، بل ينبغي أن يحققوا في الأمر كل تحقيق ولا يتشبثوا إلا بالصدق، ويجب أن لا يضيعوا وقتهم في الاعتراضات اللاغية، وينبغي أن نعلمهم ما هو الطريق الصحيح للتحقيق أيضا. والأمر الآخر الذي أريد أن أفهم الأحمديين هو أن المستشرقين قد ولدوا في مختلف المناطق في فترات مختلفة، ومنها البلاد العربية أيضا. إنهم قد قاموا بأعمال كبيرة في مصر، وقد كذلك في فلسطين وفي سوريا أيضا قاموا بأعمال كثيرة. وبعد الهند إذا كان هناك مكانان اللذان قام المستشرقون المسيحيون بمثل هذه الأعمال فيهما، فهما فلسطين والشام. وإذا قيل سوريا الكبرى فهذا يحتوي على فلسطين أيضا، وإذا قيل فلسطين الكبرى فهي تحتوي على سوريا أيضا. والأحمديون الذين يذكرون هذه البلاد ينبغي
أن يشكلوا مجموعات للقيام بهذه المهام، ورفيق هيات بفضل الله يتميز بجمع الشباب في مجموعات مختلفة، وكذلك من الشابات نويدة شاه، وهي أيضا تستميل قلوب الفتيات، وهي سباقة في الخدمات الدينية. ولم أختر هذه المجموعات من الذين لديهم الثقافة الدينية أو الذين يتعلمون العلوم الدينية أو يتعلمون العربية، بل بعضهم علماء وبعضهم خبراء في الحاسوبة وبعضهم خبراء في مجالات العلوم الأخرى، فهم ينتمون إلى مجالات شتى ويتدربون دراسة مشاعري مختلفة، ويبحثون في حقيقة الكتاب المقدس ومتى كتب هذا الكتاب وإلى أي مدى يمكن الاعتماد عليه. وهناك أمور عجيبة غريبة تبدو للعيان، ونحن منذ سنتين تقريبا نقوم ببذل الجهد على هذه المشاريع، وفي بعض الأحيان أقابل هذه المجموعات مرتين وثلاثة في أسبوع واحد، وأوجههم إلى الطريق الصحيح. وإن مثل هذه المشاعر يجب أن تبدأ في البلاد الكبيرة أيضا في أوروبا. إن المحققين الألمان قد قاموا بتحقيقات كثيرة حول المسيحية والإسلام أيضا، وقد أظهروا السيرة المعاندة، وما لم نقرأ هذه الكتب باللغة الألمانية لا نستطيع أن نصل إلى الحقيقة بالوجه الكامل. فالأحمديون الألمان يجب أن يتشكلوا في مجموعات ويقوموا بهذه البحوث، ويجب أن يقدموا إلي ملخص لبحوثهم حتى يوجههم إذا كانوا يسلكون منهجا صحيحا أم لا. وكذلك في اللغة الفرنسية أيضا قام بعض المستشرقين بجهود كبيرة وقاموا بتوجيه هجمات شرسة ضد الإسلام. وفي فرنسا كذلك قاموا بالبحوث عميقة حول المسيحية أيضا، وعلاوة على ذلك في إيطاليا أيضا قاموا بأعمال كبيرة. وفي روسيا أيضا تتميز المكتبة القديمة الروسية في موسكو بأهمية خاصة، ولا يوجد لها نظير فيما يتعلق بالكتب القديمة. وإن الأحمديين الذين قد ذهبوا إلى روسيا لتعلم هذه اللغة يجب أن يقوموا بهذه التحقيقات. وهناك مجالات شتى للتحقيق في روسيا، مثلا حول البهائية قد قمنا بالتحقيق، وظهر للعيان أن البهائية قد بدأت تحت إشراف المخابرات الروسية ولا علاقة لها مع الغرب. كان هناك شخص في إحدى السفارات قد عين خصيصا لهذا الغرض، وكان يتلقى تعليمات ويقوم بنشر هذه الفئة. وعندما افترقت البهائية في البداية كان هذا الافتراق قد تم أيضا من خلال هذا المندوب الروسي. لقد حصل هذا الشقاق بين يحيى الذي يعتبر نقطة وبهاء الله، وقد لعب هذا الشخص الروسي دورا كبيرا في هذا الشقاق، ثم عاد إلى روسيا، وفي اللغة الروسية قدم تقريرا ونشر في ذلك العصر في الجرائد، والآن علمنا عن هذا التقرير.
والآن لابد من التقدم في في مجال هذا التحقيق. فمن يستطيعون أن يصلوا إلى هذه المكتبات، ونحن كتبنا إلى الداعية الإسلامي الأحمدي هناك أن من واجبهم أن ينتبهوا إلى هذا الأمر ويقوموا بهذا التحقيق، لأننا لا نستطيع أن نتوقف عند حدود الاتهام فقط، ولا بد أن نبحث في حقيقته، ويجب أن نقوم بالتحقيق بوجه كامل ونصل إلى عمق الحقيقة. هذا ما يسمى بالاستنباط. ويقول القرآن الكريم: لماذا لم يردوا الأمر إلى الخبراء الذين يعلمون حقيقة هذا الأمر ويستنبطونه؟ فالذين يستمعون لقولي هذا في روسيا ينبغي عليهم أن ينتفعوا بالمكتبات الموجودة في مناطقهم. كذلك بالنسبة إلى إسبانيا، فبما أن المعارضين للإسلام كانوا قد اقتنعوا بأنهم قد قضوا على الإسلام من هذه البلاد، ولكن اليهود الذين فروا من إسبانيا قد جاءوا نقلوا العلوم التي ارتقى إليها المسلمون في العصر الإسلامي، فقد نقل اليهود هذه العلوم إلى المغرب. والسيل أيضا المستشرق الشهير السيل أيضا نشأ في هذا العصر. وفي عام 1692 كثر خروج اليهود من هذه المناطق، وقد نقلوا العلوم التي استقوها من المسلمين إلى فرنسا، ومن فرنسا انتقلت هذه العلوم إلى ألمانيا. وفي هذا العصر قد نشأ المستشرقون الكبار، وكانوا يسعون ألا يتأثر الغرب من هذه العلوم إذا علم أنها قد أخذت من المسلمين، فأظهروا ردة فعل شديدة، وقد شاركهم القساوسة بحيث شنوا هجمات شرسة ضد وهاكوا مكائد كبيرة ضد الإسلام. وكل هؤلاء المستشرقين نتاج الكنيسة، وينبغي أن يراعي المحقق هذه الأمور في تحقيقه. فينبغي عليكم أن تشدوا ميزركم في كل مكان، فإننا سوف نقوم بالهجمات التي ترد على هذه الاعتراضات، وقد حان وقتها، وسوف نقوم بهذه الهجمات بكل شدة. فإن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد بدأ لوحده بهذه المهمة، وقد تحدى المعارضين قام بجهود جبارة بحيث نفهم إلهام أنت الشيخ المسيح الذي لا يضاع وقته من خلال هذه الجهود الجبارة التي قام بها المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام لوحده، بحيث بذل كل لحظة من حياته في هذا الجهاد. فلقد قدم سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام هذه المهمة بنفسه لوحده، فينبغي أن لا نترك هذا النهج، بل ينبغي أن ندخل هذه المهمات أن نواصل هذه المهمات في هذا العصر الجديد، بحيث نقوم على نطاق واسع بالرد على المسيئين إلى الإسلام، وأن نرد على جميع ما قاموا به ضد الإسلام. وهذا هو، وفي ذلك يكمن حل قضايا المتعلقة بتربية الجيل الجديد.
فنحن نرى في ناحية أن الشباب والفتيات يتعرضون للمخدرات، ولكن شبابنا ينتشون بنشوة خدمة الدين، ويقولون لي بأن أدعو لهم حتى ينجحوا في الامتحانات، وأما هم فهم يركزون على الخدمة على خدمة الدين. وينبغي على الشباب في أمريكا أيضا بأن يردوا على مثل هذه الهجمات. إن قس ويري أيضا من أمريكا، إنني كنت قد بحثت عنه ولم أجد له أثر في أي بلد، ولكنني بعد ذلك عرفت أنه كان قد أرسل من قبل أمريكا، وبقي في الهند 45 عاما، حيث هاك المكايد ضد الإسلام وشن هجمات شرسة ونجسة ضد الإسلام. فإنني آمل بأن ينتبه جميع شباب الجماعة إلى هذا الأمر، وإن المواد حول المسيحية التي درسناها في الجامعة الأحمدية كان نتاج زمن عصر المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، ولم يتقدم الأمر بعد ذلك في هذا المجال. وهناك بعض البحوث أعدها شيخ عبد القادر، ولكن الشخص الواحد لا يكفي لمثل هذه البحوث، فهناك جوانب كثيرة لهذه البحوث، وينبغي أن نعد مجموعات، وينبغي للأحمديين الألمان أن يردوا على المستشرقين الألمان، وللأحمديين الفرنسيين أن يردوا على المحققين في الفرنسيين، وينبغي أن يسجلوا عندهم ما يعترض به على القرآن الكريم وما يشن من هجمات ضده، وينبغي أن يتصلوا بي، وإنني سوف أخبرهم بأي طريقة يجب أن يردوا عليها وأي نهج يجب أن ينتهجوه. ولقد وصل الأمر إلى هذا الحديث، وهذا أيضا نوع من الضرب وهو نوع من السفر، ولكن ليس لم نقم بهذا السفر من أجل الأغراض المالية، فإن هؤلاء كذبة ويحيكون المكائد ويتحدون هؤلاء المستشرقون بحيث لا يذكرون إلا معنى موحدا عندهم، ويذكرون أن المسلمين كانوا نهاب الأموال وكانوا يولون اهتماما كبيرا لجمع الأموال، فلذلك لم يكن سفرهم إلا لغرض جمع الأموال والثروات أو لنهب أموال الآخرين. والقرآن الكريم يقول سيروا في الأرض، وإنهم ينسبون إلى القرآن أمورا مخالفة لذلك. على أي حال كنا نذكر البحث حول كلمة الضرب، وقد حلت قضية ضرب. وغزا غزوا قصد شيئا أو طلب شيئا، ومعناه الأساسي هو طلب شيء أو قصده. وعندما نتدبر هذه الكلمة في المصطلح الإسلامي، فالمراد منه ذلك الجهاد الذي شارك فيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فهو يسمى غزوة. والجهاد الذي قد قام به الصحابة بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه لم يشارك فيه، فإنه يسمى سرية. فإن السرايا هم عبارة
عن تلك الجهود الجهادية التي قام بها الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، ولم يشارك فيها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والمراد من قصد هو نيل رضوان الله عز وجل، والجهاد الحقيقي هو ما يقوم به المرء لطلب رضا الله عز وجل، وهذا وينال المرء هذا رضا الله سبحانه وتعالى في جميع الأحوال، سواء غلب أم كان غالبا، سواء قتل شهيدا أم رجع من هذه الغزوة أو السرية، بشرط أن يكون مبنيا على خالص النية. يقول الإمام راغب في المفردات في بحث القتل، يقول القتل هو إزالة الروح عن الجسد كالموت، والفرق بين الموت والقتل أن القتل يتم على يد الإنسان، أما إذا اعتبر بفوت الحياة فهو موت. وهناك استعمالات عديدة للقتل، مثلا قتلت الخمر بالماء إذا مزجته بالماء، مزجت فيه ماء كثيرا بحيث لم يبقى خمرا. وعندنا بعض الناس يضيفون الماء إلى الشاي ويريدون يزيدون الماء إلى الشوربة حيث يقتلون الطبيخ. والقتل أيضا يطلق على الإهانة أيضا، قتلت فلانا وقتلته إذا ذللته. وهناك معنى آخر يذكره إمام راغب، وما قتلوه يقينا، وهذه الآية مختلف فيها بيننا وبين المعارضين. يقول الله سبحانه وتعالى في آخر هذه الآية وما قتلوه يقينا، وأحد معاني هذه الآية بأن هذا هو الأمر اليقيني والمؤكد بأنهم لم يستطيعوا قتل المسيح، ولكن الآية تحتوي في سياقها وسباقها على كلمة الشك، فلذلك ذكرت كلمة يقينا بشكل بحيث يعطي هذا المعنى بكل جلاء، وهذا ما أظهره إمام راغب. يقول وما قتلوه يقينا أنهم ما علموا كونه مصلوبا علما يقينا، إنهم بقوا في شك بأنهم هل قتلوا عيسى أم لا. وهذا ما يريد القرآن أن يؤكد عليه، بأن الذين قاموا بهذا الفعل لا زالوا في شك هل قتلوا عيسى عليه السلام أم لا، ولكن كيف يمكن أن تقولوا بأنهم قد قتلوه أم لا؟ فإن اليهود والمسيحيين الذين كانوا شاهدين على هذا الحدث فإنهم في شك من أن يكون المسيح قد صلب وقتل يقينا. وقد استخدم كلمة حسرة في هذه الآية أيضا، والحسر هو الكشف، كشف الستار. وحسرت عن الذراع، كشفت الثياب عن الذراع، عندما يقوم الأطباء بكشف الثوب لإعطاء الحقنة. وهذا أيضا يقال عنه حسر.
हसरत के माने भी पाए जाते हैं वो बेचारा والذي يعطى له الحقنة يندهش ويتحير ماذا يفعل به، فهذا أيضا ينطبق كلمة الحسرة عليه. والحاسر أيضا الذي هو مكشوف الرأس उनकी टोपी भी है वैसे आप रख लिया सर। وكان أحد أفراد الجماعة هنا لم يكن يغطي رأسه، والآن بفضل الله لديه الطربوش وهو قد غطى رأسه. وأما الصغار أيضا يأتون إلى المسجد وهم يغطون رؤوسهم. وأحد معاني الحسر هو التعب الشديد. يقول القرآن الكريم في سورة الملك: ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. يمكن أن تلقوا نظرة بعد الأخرى في هذا الكون فلا تجدون أي فتور ولا ضعف في هذا الكون، وإنما يرجع إليكم البصر خاسئا وهو حسير. إن معنى الحسرة المعروف لدينا الذي هو عبارة عن شعور الإنسان بالألم نتيجة لعدم تمكنه من إحراز ما يريد، إنما يتعلق بالتعب والياس وعدم استطاعته لتحقيق ما يريده. قالوا لإخوانهم. قبل أن أنتقل إلى هذا الموضوع أقرأ هذه الآية مرة أخرى وألقي الضوء على بعض معانيها. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. وإن الأمور الباردة التي هي جديرة بالبحث فيها منها يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض. النقطة الأولى التي أثارها المفسرون أن المراد من الذين كفروا هم المنافقون فقط، أو إنهم كافرون، أو إنهم المنافقون من نوع خاص وليسوا المنافقين على وجه العموم، يعني أصحاب عبد الله بن أبي بن سلول. أما بالنسبة إلى الكفر فإن سياق الآيات يوضح بأن المراد من هذا القول ليس الكفار بل المراد المنافقون، لأن الكفار لا يمكن أن يقولوا لو كانوا عندنا ما ماتوا، لأن المنافق يمكن أن يستخدم هذه الأسلحة لأنه يريد أن يختلط بين المسلمين ويريد أن يستخدم هذه الأسلحة مرائيا بأنه مسلم. أما الكفار فإنهم لا يستطيعون أن يستخدموا مثل هذه الحيلة. أما المنافق فينضم إلى صف المسلمين ويريد أن يبث هذه الوساوس في صفوف المسلمين. كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم، أحد معاني هذا الجزء من الآية هو أن المراد من الإخوان هم أصحاب هذه الفئة، وهذا أيضا ليس صحيحا لأن هؤلاء لم يستشهدوا ولم يقتلوا من هذا المعنى الذي نجده مذكورا في التاريخ.
بل المراد الحقيقي الذي ذهب إليه بعض المفسرين أن المراد من الإخوان هو الإخوان من ناحية القبلية أو من ناحية الفعل، أما من ناحية إضافة إلى ذلك لا توجد هناك قرابة أخرى بينهم وبين الفئة الأولى. وهناك مثال واضح ورد في القرآن لتوضيح هذه القضية، كما ورد عن سيدنا هود عليه السلام: وإلى عاد أخاهم هودا. فإن هذه الأخوة هي الأخوة القبلية. وكذلك ورد: وإلى ثمود أخاهم صالحا. فالمراد من الأخوة هنا الأخوة القبلية، ولا يمكن أن يكون المراد الأخوة الدينية، وإلا فسيعترض على الأنبياء الأجلاء كما ذكر. فمن ناحية الأخوة القبلية إن هؤلاء أصحاب عبد الله بن أبي بن سلول لم يكونوا إخوانا للمهاجرين، بل كانوا يبغضونهم، وكانوا يقولون بأن هؤلاء قد أتوا من الخارج وسيطروا على سياسة البلد. بل المراد من هذه الأخوة القبلية المسلمون الذين كانوا من أهل المدينة وهم أنصار. فهذا الكلام يتعلق بأولئك الضياف العيمان الذين كانوا قد ارتبطوا بالمعاهدات مع المسلمين، ولكنهم كانوا ضعفاء من الناحية الإيمانية، وكانوا يريدون أن يبثوا مثل هذه الوساوس. فقيل عنهم: وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا أو لو كانوا عندنا ما ماتوا. ولقد استنبطت ردا على أحد المستشرقين بأن هذا الكلام لم يحصل في ميدان الحرب، ولم يقم بمثل هذه الأقوال هؤلاء المنافقون أثناء الحرب. لا شك أن بعض هؤلاء الضياف قد شاركوا في الحرب، ولكنهم عندما رجعوا فقد سمعوا مثل هذه الأقوال من رؤساء المنافقين، فقد تأثروا هذه الأقوال، فلم يحصل هذا الأمر في ميدان أحد، وإنما حصل في أزقة المدينة. وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا، जब वो सफर इख्तियार करते हैं ज़मीन में عندما يسافرون يقومون بالسفر في الأرض أو يخرجون في غزوة، قالوا لو كانوا عندنا ما ماتوا. فالذين كانوا في ميدان الحرب لو كانوا عندنا ما ماتوا، لأنهم كانوا موجودين في ميدان الحرب، فلم يشتركوا في هذه الآية. أما في الآية الثانية فيشتركون لأنهم قالوا كلمتهم في المدينة ولم يقولوا في ميدان الحرب. قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. ويظهر من هنا أنهم قالوا هذا الكلام في ميدان الحرب، أنهم لم يقتلوا ها هنا.
توضح هذه الآية أن الأمر كله بيد الله سبحانه وتعالى، ويخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، أي إنهم يخفون في صدورهم ما لا يظهرونه لك، يعني أنهم لم يستطيعوا أن يبرزوا وساوسهم الكامنة في صدورهم أثناء الحرب، ولكنهم عندما رجعوا إلى المدينة أصبحوا يقولون بشكل واضح لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا ها هنا. والمراد من ها هنا ميدان الحرب، ولم يقولوا هذا الكلام هناك، ولكن المراد من ها هنا إشارة إلى ميدان الحرب. فيقول الله سبحانه وتعالى للنبي أن يرد عليهم لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. والآن أعود إلى الآية رقم 157: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم. والمراد من الإخوان إخوانهم في القوم، وكما الأخوة القبلية أو القومية، كما ضربت مثال ثمود، قوم ثمود والصالح إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا. إن الغزوة تسمى غزوة إذا شارك فيها النبي صلى الله عليه وسلم. وهنا ليس المراد هذا المصطلح الإسلامي، بل المراد من كلمة غزا السفر من أجل الخروج للجهاد. يقول الإمام الرازي إن الضرب في الأرض يمكن أن يكون بنية الجهاد. والفرق بين الضرب في الأرض أو الغزو هو كالتالي: الغزو هو عبارة عن سفر صغير ولكن يجب أن يكون بنية الجهاد، ولكن الضرب ليس سفرا صغيرا بل هو سفر طويل. ويقول الإمام راضي بأن القرآن الكريم قد استخدم كلمتين للتعبير عن معنى واحد، وكأن المعنى أن جهادكم حتى ولو كان صغيرا كما كان في أحد، ولو كان كبيرا كما كان في تبوك، في كلا الحالتين إنكم خرجتم في الجهاد من أجل الله سبحانه وتعالى، وإن مثل هؤلاء الناس يموتون ويقتلون، وإلا فإن التجار فلا يقتلون. فهذا هو المعنى المعقول، وهو أن المسلمين قد خرجوا للغزو لوجه الله سبحانه وتعالى، سواء كان سفرهم قصيرا أم طويلا. وهذا يقال عنهم بأنهم لو كانوا عندنا ما ماتوا. فلماذا ربط الأمر بالموت؟ ربط ضرب الأرض بالموت أو القتل. فهل كانوا يظنون، كان هؤلاء القائلين يظنون بأن هم عندما يخرجون على السفر فلا يموتون، فلو بقي المسلمون معهم ما ماتوا؟ كلا، بل المراد أن السفر يحتوي على مشقة ومصائب كثيرة، وكل من كان يخرج للسفر كان يتعرض لهذه المشاكل وأنواع المشقة.
لو تعمقنا في الأسفار التي قام بها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه لعرفنا ما هي المشقة وأنواع المشاكل التي تعرض لها هؤلاء، حيث مشوا في الأيام الحارة بدون ماء ومطاء آخر. فلو كانوا قد بقوا في بيوتهم لما ماتوا، ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. فلقد فكر فيه المفسرون، ولكنهم لم يستطيعوا أن يقدموا حلا لكلمة الحسرة في قلوبهم. وإنني فكرت في هذا الأمر وفهمت بأنهم سوف يحاولون جاهدين أن يقولوا مثل هذا الكلام للمسلمين المؤمنين، ولكنهم لم يستطيعوا أن يمنعوا هؤلاء المسلمين من أن يخرجوا للغزوة في سبيل الله سبحانه وتعالى. فهذا الأمر يكون حسرة في قلوبهم، فيجب أن يتذكروا بأن الله سبحانه وتعالى يطلق عنانهم لكي يتكلموا بمثل هذه الكلمات، ولكي يبقى تتحول هذه الكلمات حسرة في قلوبهم، ولكنهم لا يستطيعون أن يغيروا من موقف المسلمين شيئا. والله يحيي ويميت، والله بما تعملون بصير. ففيما يتعلق بهذا الجزء فلم أعثر على شيء فيما كتبه المفسرون بهذا الخصوص علاوة على ما مضى من النكات الحامة، ومعظمهم قد تطرقوا إلى البحوث اللفظية، بحثوا في بعض الكلمات ما معنى غزا وما معنى القتل، ويقولون عن كلمة حسرة بأن أهل المقتول عندما يستمع إلى مثل هذا الكلام فتنشأ الحسرة في قلوبهم. ولكن مثل هذه الأقوال لا تمت إلى الصحة بالصلة. عندما خرج أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في الغزوة واستشهدوا، فإن أهلهم كانوا يتفاخرون على أن هؤلاء الأشجاع كانوا أجدادهم، وكل من عطى لمواساتهم كانوا يوصونهم لكي يتحلوا بالصبر، وكانوا يقولون بأننا سعداء لأن أجدادنا قد قدموا مثل هذه التضحيات. واليوم أيضا سوف الآن يعاد نفس هذا التاريخ. واليوم أيضا الجماعة الإسلامية الأحمدية تقدم مثل هذه التضحيات، وهذه هي الحال لذوي الشهداء في الجماعة الإسلامية الأحمدية. ولا يمكن أن يتأثر ولو واحد منهم لمثل هذه الوساوس. البارحة وصلتني رسالة من إحدى الأخوات بأنها ذهبت لتقديم التعزية على أحد الشهداء في لاهور، فقالت عندما كنت أواسي والدة الشهيد ولكنها كانت تمسح دموعنا وكانت تقول لماذا تقلقين، نحن يواسينا خليفتنا والله سبحانه وتعالى ينظر إلينا بنظر المحبة، وماذا حصل معكم؟ أنا سعيدة، لي 5 أبناء، ولو ذبح الجميع لما تعزيت بشيء. هذه هي ردة الفعل التي يتميز بها أفراد الجماعة. إنني رأيت الشهداء الأحمدية في حياتي قبل الخلافة أيضا، ولم ألقى ولا واحدا من أهل الشهداء الذين
لم يبدأ مثل هذه ردة الفعل التي أبداها صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. واليوم نحن تعلمنا هذه الأمور من الصحابة، واليوم نحن نشهد بأن هذه الاتهامات هي باطلة على الصحابة، وهذه الاتهامات التي تلصق بأعزة وأقرباء الصحابة لا هي باطلة، بل هذا الأمر حسرة في قلوب المنافقين بأنهم مهما حاولوا جاهدين لكي يبعدوا المسلمين عن تقديم هذه التضحيات فإنهم لن ينجحوا في مرامهم. وفي هذا السياق إنني أوضح نقطة أخرى، بأنني قلت البارحة بأنه لم يقتل ولا منافق واحد في الحرب، ولكن بعد النظر في التاريخ علمت أن هناك بعض المنافقين قد ماتوا في الحرب. أيضا في أحد لم يكن قد مات قتل أحد المنافقين، لأن عبد الله بن أبي بن سلول قد انفصل ب300 من المنافقين الكبار وذهب، ولم يبقى في الجيش المسلمين أحد المنافقين. मुनाफिक तो वहाँ कोई हकीकत में मौजूद ही नहीं रहा था, वो शहीद कैसे होता? فما دام لم يكن هناك منافق فكيف يمكن أن يموت يقتل؟ أما ما قلته البارحة معناه أنه لم يحدث بأن قتل غير مؤمن في الحرب الإسلامي. ومرة أحد الأبطال والأشجاع قد دخل في الجهاد الإسلامي خفية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يسمح لمثل هذا الشخص بأن الذي علم عنه قطعيا بأنه غير مسلم أو مشرك، الذي كان يقول بأنه مسلم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل قوله، لأنه لم يكن يتحرى الأمور من خلال الدخول في قلوبهم كما يفعله المشايخ في هذا العصر. هذه أسوة النبي صلى الله عليه وسلم. إذا كان أحد يقول بأنني كافر وأريد أن أشارككم في هذا الجهاد، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا أستعين بمشرك. وحتى في وقت الحاجة وفي وقت شح الرجال، عدد الرجال، كان النبي صلى الله عليه وسلم يرد بأنه لا يستعين بمشرك، ولكنه إذا قال بأنه مؤمن فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول له تفضل يمكن أن تشارك، ولم يقل له بأنك تخادعني، ولم يقل له ولو لدقيقة واحدة لثانية واحدة بأنك لست بمؤمن. ولكن مثل هؤلاء الناس في بعض الأحيان كانوا يبطلون. وهذا أيضا موضوع منفصل، وكان هؤلاء يراقبون إلى أي مدى أنهم صادقون في قولهم. فهذا الحدث مذكور في تاريخ الإسلام بأن أحد المشركين كان بطلا كبيرا وقد شارك مع المسلمين في الحرب، وكان في حالة النفاق، وقد حقق إنجازات كبيرة في هذه الحرب، وبحيث كان كل من رآه كان يمدحه ويمدح شجاعته. وقد قتل في هذه الحرب، وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما شارك في حربنا لكي ينتقم لأحد أقربائه الذي كان قد قتل على يد هذه القبيلة التي خضنا الحرب معها. ولم يكن قد أتى لكي يحارب من جانب المسلمين، وإنما جاء لكي ينتقم لنفسه، فلم يكن شهيدا وإنما هو مقتول. فكان ينبغي
كان النبي صلى الله عليه وسلم سيقوم بالصلاة الجنازة على الشهداء، فإن الله سبحانه وتعالى قد أخبره بأن هذا الشخص لم يكن مؤمنا بل كان منافقا ولم يكن شهيدا. والله بما تعملون بصير. इसके मुतालिक कोई ना लुगत में ना لم أعثر على شيء متعلق بهذا الجزء من الآية، لا في أي كتاب التفسير ولا في أي معجم، وهذا أمر عام يتعلق بحياتنا اليومية. ثم يقول الله سبحانه وتعالى والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. والله بما تعملون بصير. الله سبحانه وتعالى يعلم بما تقومون به من الأعمال. ويقول الله سبحانه وتعالى هذا الكلام لأن المنافقين كانوا يقولون لو كانوا معنا ما ماتوا وما قتلوا. قد نبهوا إلى هذا الأمر بأن الأمر لم ينتهي إلى ها هنا. لو مات الإنسان أو قتل فلم ينتهي الأمر كله، فإن لم يقتل فحتى لو نجا من القتل فلن يستفيد شيئا، لأن الله سبحانه وتعالى لا يرى وقت موت الإنسان وإنما ينظر إلى أعماله، هل كانت أعماله صالحة أم سيئة. فينبغي للإنسان أن يركز على هذا الدعاء بأننا لو حتى ولو متنا أو قتلنا يجب أن نموت على رضا الله سبحانه وتعالى. فلو حزنا بالعمر الطويل فهذا لا يساوي شيئا إلا إذا كانت أعمالنا صالحة. والله بما تعملون بصير. هذا يشير إلى هذا الأمر، هل قتل الإنسان وأعماله صالحة أم سيئة، وليس هناك إشارة إلى أي وقت مات أو كيف قتل أو مات. فلو بقي شيء من هذه الآية سوف أذكره في الآية التالية، ولم يبق من الوقت إلا دقيقتان. على أي حال إنني قد أظهرت لكم بكل جلاء كيف إن هؤلاء المستشركين يمارسون الظلم ويتحدون ويهيكون المكائد، بحيث إذا وجه أحد المستشركين هجمة ضد الإسلام فإن الآخرين أيضا يؤيدونه ويقدمون بعض المعاني المؤيدة له وينشرون كتب اللغة مؤيدين لهذا المعنى الذي تقدم به أحدهم. فما يقولون بأن يتهمون الصحابة بأنهم كانوا يخرجون لسلب الأموال ولجمع الثروات، كل هذه الاتهامات باطلة، وإنني سوف أثبت ذلك من بعض المراجع، ولا يدل على ذلك إلا على بغضهم. وعلى أي حال إننا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يقوينا في هذا الجهاد العظيم وينصرنا، أن يتقدم كثير من الأحمديين في هذا الجهاد، لأن الوقت قد حان أن يقضى على الحجمات المسيحية قضاء مبرما. وفقنا الله لذلك، آمين.